السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله راكم بخير وان شاء الله راكم لاباس. Bon خاوتي، كيما راكم تشوفوا في عنوان la vidéo راح نتكلموا على واش راهي تقول الحالة. هي c'est vrai que العنوان هو يقول فيزا شنغن، ولكن فيها بعض الاخبار هكذا لازم نقولوهم، يعني soit المواعيد، soit الفيزا، واش تقول الحالة امريكان، كندا، يعني كاع الامور لازم نجوزو عليهم. Bon، الحاجة الاولى اللي نبداو بها خوتي وتكلمت عليها ودرت عليها vidéo spéciale اللي هي تاع امريكا، على المشكل تاع le numéro de DS. كيما قلت لكم خوتي، le numéro de DS تاعكم تاع confirmation DS لازم يكون نفس الرقم اللي موجود في الموعد. هذه اللي درت عليها une vidéo. مازال اسئلة الحق، مازال الناس تسقسي. كاين بعض الناس سلكوا لها، يعني اللي راحوا مور la mise à jour تاع le 8 فيفري، راحوا مور la mise à jour سلكوا لها وجازوا. Bon، كي تدخل للموقع كانوا دايرين une note ويقولوا انه لازم الرقم تاع DS confirmation DS تكون مطابقه لرقم الموعد. و bon، الناس ما داروش على هذيك كيما نقولوا la note هذيك. Donc البارح السفارة تاع الولايات المتحدة الامريكية في الجزائر دارت une note في الموقع تاعها الرسمي وقالت، زادت نبهت وقالت: يا جماعه، اي واحد عنده le numéro DS 160 ما يطابقش رقم تاع مع الرقم تاع ال rendez-vous، معناتها ما تطمعش تدخل. Bon، ماشي انا اللي قلت، هما اللي قالوا. Bon، الحاجة الثانيه، مازال نسقسي على واسمو، على فيزا تاع سلوفينيا. قال لك ابراهيم، سمعنا باللي سلوفينيا نحاو الفيزا للجزائريين. Bon، غادي نجوزو عليها باختصار. هما نحاو فيزا بالنسبة للدبلوماسيين، الناس اللي عندهم علاقة بالسلك الدبلوماسي. صح، نحكوا على مواعيد البرتغال كيف كيف. الناس مازال يتواصلوا، يقول لك ابراهيم، سمعنا بلي les rendez-vous تاع البرتغال voilà وكاينين و disponibles وما على باليش منا. Bon، هاد المواعيد تاع البرتغال عندها علاقة بالتصديق على الوثائق، يعني l'authentification تاع les documents. صح، دوكا نولو فيما يخص مواعيد كاباغو. مواعيد كاباغو خاوتي، واش نقول لكم، راهي bon، احنا ما راناش نعيبوا، حاشا ولله، ما راناش نعيبوا في الموقع ولا حاجه، ولكن مازالوا شوية خدمه، لانه c'est pas normal انت وحده تسجلها نتايا يعطوا لها موعد، وهي من موراك تزيد تسجل روحها يزيدوا يعطوها موعد. يعني هذه المخلوقه تحصلت على موعدين. لازم علينا sacrifier بواحد، يا ن sacrifier بالموعد تاعي يا هي ت sacrifier بالموعد تاعها. يعني باش تكونوا على بالكم، كاين ناس تم رجعوا لهم، خاصة bon هنا نحكي على première demande، هما اللي toujours يطولوا لهم. جماعة ال renouvellement يعني كاين الامل، تسمى rendez-vous تقدروا تقولوا مضمون، ولكن بالك يشد شوية وقت. بالنسبة لجماعة visite affaires كيف كي قلت لكم، ما يرجعوا ما كاش مشكل. وشو جماعة première demande راهم شوية يطولوا عليهم. صح، نزيد لكم حاجة اللي راهم كامل يعانيوا عليها، جماعة خوتي اللي يدفعوا TLS عنابه، TLS وهران. جماعة اللي دفعوا فرنسا، قال لك ناس عندها حتى 40 يوم، 50 يوم، كاين اللي dépass او مازال ما رجعوا لهمش. علاش؟ ربي عالم. Bon، كيما هنا VFS Alger، صراحة انا اللي درت لهم traitement يعني كامل رجعوا لهم الحمد لله، ولكن المشكل هنا راه في TLS عنابه ووهران. علاش طولوا عليكم؟ الله اعلم. بالنسبة للناس اللي تبعت لي في les commentaires تقول لك يا ابراهيم واش هو السبب، انا ربي عالم، راني كيما نتوما ماني نخدم معاهم، ما على بالي واش كاين. ولكن هذيك الفترة الانتقاليه، يعني اللي كانت TLS تشد les dossiers ومن بعد كاباك، وهذيك الفترة الانتقالية هي اللي خلات يكون تذبذب يعني في الرد على الناس ب SMS ولا par email ولا حاجة. Donc جماعة اللي دفعت TLS عنابه ولا TLS وهران، راح يبعثوا لكم SMS، كاباغو يبعثوا لكم SMS ويقول لكم ارواحوا ت récupérer و ال passeport تاعكم على مستوى مراكز تاع كاباغو. صح، donc نولوا واش راهي تقول حاله على الفيزا. شوفوا خوتي، انا مؤخرا خدمت فرنسا بزاف، ما نكذبش عليكم، خدمت فرنسا بزاف ونتائج نقولوا مقبوله، يعني نتائج ما شاء الله، رغم واش صاير العلاقات المتوتره، ولكن نتائج مقبولة ما شاء الله. قلت لكم العيب الوحيد انه فرنسا كانت قليل وين تمد 15 يوم، mais هاد الخطة مدت بزاف 15 يوم. بالنسبة لاسبانيا خوتي، جماعة renouvellement خدمت شوية renouvellement Alger 2 خدمتهم، ولكن Alger 1 ولا واحد خوتي. علاش؟ سقسيت منه من قال لك المواعيد ما كاش aucune chance، ما كاش كاع المواعيد. باقي البلدان، ايطاليا فيها شوية حركه، بولونيا صراحة ما خدمتش هادو الايامات، هولندا affaires quelques-uns داو، ايطاليا تانيك affaires، قلت لكم هذه خطره مليحة. واش تاني؟ كندا كيما قلت لكم quota ب quota، تدفع هذه الخطرة ما يمدولك، تدفع الخطرة الجاية يمدولك. كامريكا تاني فيها شوية رفض على كل حال، ولكن واحد يجرب لانه هي السهل الممتنع. شحال خطره نقول لكم، نقول لك باللي عندك ملف تاعك قوي ما تديهاش، ويكون عندك ملف تاعك ضعيف كام ما تكونش كاع مامن باللي تديها تديها. بريطانيا خوتي، بريطانيا bon bien sûr les salariés هذوك تاع جماعة 5 ملايين 6 ملايين، ولا واحد عنده invitation من عند خوه ولا la famille ولا، يتوكل على الله. les commerçants نقول لكم يعني ردوا بالكم شويه، parce que هما مع les commerçants مزيرينها شويه، ولو انه كاين بعض الناس اللي داو. تسمى باش ما نقطع لكمش رحمه ربي، les salariés عندهم la chance اكثر من les commerçants. commerçant الا حب يسيي زهرو bien sûr يتوكل على الله. باقي البلدان خوتي، مالطا ما صراحة ما كان والو، la Grèce ما كان والو، la Hongrie، كرواتيا، République tchèque. يعني دوكا شغل البلدان اللي راهم في الصداره، عندك اسبانيا، فرنسا، ايطاليا، هادوما البلدان ثلاثة اللي راهم في الصداره. ومن بعد كيجيو باقي البلدان، هولندا اللي عنده invitation ولا je sais pas الالماني اللي عنده invitation. ما حقا الالمان نسيتها، سمحوا لي خوتي. الالمان ça va فيها امل، معناتها هي beaucoup plus affaires يمدوا ما شاء الله. السياحة فيها شوية امل، surtout اللي يعني عندهم شوية les visas فرنسا، شوية l'Italie قدامنا فيها امل. بالنسبة تانيك اللي الناس، bon ماشي نحكي على première demande beaucoup plus، نحكي على الجماعة اللي عندها les invitations familiales، l'Allemagne، l'Italie، la Suisse، الدنمارك، la Suède، هادو اللي عندهم les invitations من هاد البلدان، la Finlande par exemple، يتوكل على الله. عندك les invitations، الناس اللي تسقسيني تقول لك، راني نتكلم هنا على فرنسا، الناس اللي تسقسيني على فرنسا ويقول لك ابراهيم امالي خير، راني حاب ندفع فرنسا، امالي خير، réservation d'hôtel ولا hébergement، يعني attestation d'accueil. شوفوا خاوتي، هضرت عليها في واحد الخطره، قلت انه هذا الانسان الا كان كبير في l'âge، يعني نقولوا حنا عجوزه ولا شيخ، تلحقهم invitation من عند ولادهم فرنسا، يعني هذا الشيخ طالع يشوف ولادو ولا عفسه، فرنسا تمد في هذه الحالات تمد. بصح كي يكون un jeune هكا 22 ans، 23 ans، جديد في الخدمة ومنا زعما تجي invitation من عند خوهم فرنسا ولا، يعني ما نقولكمش ما يمدولوش 100%، mais فيها يعني فيها شويه، نقولوا حنا 50 50. هي de préférence كي يكون un jeune صغير وكذا، de préférence يدفع ب réservation d'hôtel خير. هذا واش كاين خاوتي، يعني اخر المستجدات هذا واش كاين. كنت راح نكمل لكم الشهر اللي فات، يعني درتكم النصف الاول تاع شهر مارس، donc ما درتكمش النصف الثاني، شغل كملته لكم يعني مع النصف هذا. النصف الاول درت يعني جبت هذيك مع لصقت هذيك مع هذيك وخدمت فيها شهر، وهذه تسمى هذا واش تقول الحالة عموما هذه هي. كاين تركيا بالك الى bon كاين quelques-uns سقساو على la Turquie. la Turquie فيها الرفض، بصح الرفض généralement خاوتي، والله généralement l'âge، تكون جديد في الخدمة ولا دوسيات مدرحين. parce que علاش الترك généralement يمدوا، ما كاش كيفاش. الا واحد ما طولش la Turquie، عموما l'âge، يقول لك هذا بان بلي ناوي يحرق، ولا يكون dossier مدرح ولا كاش حاجة هكذا شكوا فيها ما يمدوش، mais généralement la Turquie يمدوا. المهم خاوتي، هذا واش يعني هذه اخر المستجدات. نقول لكم خاوتي اتهلاو في رواحكم وربي يلاقينا في سر الخير ان شاء الله. ايا سلام.